تعالوا شوفوا هاي الشباب، يقول مثل ما بوقونا احنا من بوقهم. تعالوا شوفوهم. والله اخذت خمس صور. اي وهسه كان اخذ، بس مستمرين احنا بالعمل، مثل ما يبوقون بينا احنا مو نبوق بيهم. لان هم عينهم مو على المواطن، حديد هذا هو الكيلو بربع، ايش قد ما يسوي يسوي. 50 دينار. اي. وش قد انت يوميتك من الباكر؟ من الباكر؟ ايه. يومية 30 40. وانتم تنتظرون هذا اليوم عن هاي اي الساعة؟ ننتظره ساعة ساعة، ننتظره دقيقة دقيقة. إيه، هسه شدوا. اشوف الشرطة عم ما تخليك. شو اسوي؟ اعطيك له تحية، قال له لا حاخر خمس زحمة، يقول لي لا. زين. ايه. وانتم تجون هاي ملثمين. اي هاي نضرب مثال طبعا فاس هذا تفضل ويانا بابا. هسه احنا هاي دورية حايرة، سوي هاي. الدورية. اي هاي الدوري، هاي الحكومة طايره ورانا، لا تخلينا ناخذ، لا تخلينا نسوي. وفروا وفروا رواتب، وفروا عمل، وفروا اصفار، ما نمد ايدينا عمي. كلام هسه اعطيه على كلام الله. انت طالب مدرسة؟ لا مبطل انا. بطل. اي. ومن يا منطقة؟ انا مفرق. من المفرق. اي. ايش قد راح تتجمع منا الباكر؟ بابا صور ذولا، صور ذولا بابا من ايش قد راح راح اطلع حتى الجاره طلع واسع. ولا اطلعها والله، حتى امهم اطلعها وياي، اخليها تلم حديد.